السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معكم سميره. اليوم غادي نشارك معكم التقديه ديالي ديال هذا الشهر رمضان المبارك. الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا لكم وجميع الامة الاسلاميه. كما كتشوفوا، انا هاد التقديه ديالي اللي غادي نوري لكم ان شاء الله كنتقداها في واحد المحل اللي سميتو Eurospin. هو الصراحة رخيص بزاف وكيديروا ال promotion العام كله. دابا غادي نبدا معكم ان شاء الله في المنتوج الاول. كما كتشوفوا، عندي هنايا الحمص، عندي العدس، عندي لوبيا، عندي هنايا جوج باكيات ديال سكر سنيده، وعندي هنايا 5 يترو ديال الزيت، وعندي هنايا البيض. تقريبا هذه فيها 10 وهذه 10، يعني 20. عندي هنايا الصلصه الطماطم، وكذلك هذه الصلصه الطماطم، هذه صلصه الطماطم الحاره، وهذه كما كتشوفوا الصلصه العاديه. هذه حتى هي الصلصه العادية اللي فيها الربيع لداخل. وعندي هنايا الزبده. كنعرفوا ان الزبدة كنحتاجوها بزاف في شهر رمضان. هذه مارغرين، وهذه وكذلك الزبدة العاديه. عندي هنايا الماسكاربون اللي كنحضر به les glaces، وهذه القشده الطريه حتى هي. عندي هنايا فرماج احمر، وعندي هنايا المعجنات اللي حضرت معكم من قبل، وكذلك هذا النوع هذا كما شفتوه déjà في الفيديو. عندي موتزاريلا ديال les salades، وهادو ديال الوليدات الصغار، وليداتي، اليوغورت الصغير. هنا الفروماج، هنا كاين دانون اكتيفيا، وهنا كاين دانون باش كان هاد دانون هذا اللي كاين في التحت هذا كنصايب به غير les cakes، داكشي علاش عزلتوه بوحدو. كما كتشوفوا، كاين هنا vanille، كاين دانون مسوس، كاين ديال ال fraise، كاين ديال ال chocolat vanille. هذا ديال بنتي الصغيره، وهذا اليوغورت ديالنا حنا الكبار، كاين ال fraise وكاين ال banane، فيهم ربعة. وهذا البسكوي ديال ولدي. هنايا fromage mixte، وهذه الملحه، وهادو العواصر، هذا العصير ديال الليمون، وهذا كذلك بحال بحال. وهادو les biscuits، هاد les biscuits كاين هاد الشكل هكا بحال كوكيز. هاد الشكل هذا كنصايبو به التيراميسو كما كتشوفوا، ها هو. وهذا الشكل هذا وكذلك حتى هو كيصايبوا به هنايا في ايطاليا التيراميسو، كذلك ها هو. كاين بحال الشكل ديال Golden، كاين هادو، كاين هذا ديال الشوكولا، كاين هذا ديال الكوك، وهذا العادي، البسكو العادي. عندي هنايا نيسكافي، فيها نيسكافي وكابوتشينو مخلطين بجوج، كتجي زوينة مع القهوة والحليب، مع الحليب عفوا. هذه الكريمة اللي سبق لي حضرتها معكم شحال من مره. هذه crème chantilly كما كتشوفوا، خديت جوجات في Eurospin. هذه تومة مصايبه مقاده، هذه كدار في هاد الباكيات بجوج، كيداروا في الفريغو كلهم. هنا كاين ال flan ديال vanille، وهذا الفرماج ديال les sandwichs. هنا كاينه زيت الزيتون باش كنطيبو حنا، هذه غير كنطيبو بها. كما كتشوفوا، عندي هنايا طماطم، عندي هنايا هذه ال courgette، وهذا الخيار، عندي هنا ال banane، عندي خيزو، وعندي الخوخ، وعندي الكرافس كما كتشوفوا، ها هو الكرافس. عندي البصله، عندي 2 كيلو ديال البطاطا، وهذا الخس ديال الشلاضه. وغادي نوريكم الدقيق. هاد الدقيق ما جبتوش انايا في Eurospin، هذا كنجيبو خاص غير في l'hyper. كيعجبني بزاف في l'hyper، يعني ال centre commercial، كيديروا فيه دائما promotion. وهذا هو باش كنحضر دائما انا les cakes ديالي في الدار. او المسمن او الخبز. وكذلك لقيت هذا في ال centre commercial في l'Hyper، لقيت فيه promotion كما كتشوفوا. ها هو الطون ديال الزيت كما كتشوفوا، olio di oliva، زيت الزيتون، فيه 14 قطعه كما كتشوفوا. ها هي ديال 80 غرام. صراحة لقيت فيه ال promotion وجبتو لانني كان غادي نحتاجوه بزاف في هذا الشهر رمضان كريم. وكما كتشوفوا هذا المنتوج دائما كيعجبني، حتى هو كنجيبو في l'Hyper في centre commercial، كيديروا فيه دائما ال promotion. زوين هذا المنتوج، كيعجبني بزاف. بالنسبة كينقي مزيان الفورنو بحال هكا la hotte و اي حاجة في المنزل ديالكم، الدوش والطبله والكراسه، اي حاجة كينقيها مزيان كما كتشوفوا. انا دابا التقضيه ديال اوروسبين تقريبا هذه هي ساليتها، وغادي نقول لكم الثمن اللي داتني. تقريبا داتني واحد 57 اورو، يعني 57 اورو يعني 12000 ريال و400 مغربية. دابا غادي نوريكم التقضيه اللي تقديت عند الجزار المغربي اللي ما كنستغناوش عليه، دائما كندوزو عليه باش ناخذ التقضيه ديالنا. كما كتشوفوا عندي هنايا النعناع، ها هو عندي هنايا الربيع، قزبور المعدنوس، عندي هنايا اتاي، عندي فلفله حارة والزيتون، وهادو ديال ال flan ديال ال fraise اللي كندير les glaces، هادي الهريسه، هذا الفول اللي كنديرو في الكسكسو، هذا رايبي جميلة اللي كيفكرنا في المغرب، و La Vache qui rit، والسكر glacé، هذا الكاشير، وهادو الخمارات اللي غنحتاجوهم في رمضان، وهذا العسل كنديرو البغرير او الحرشه، هذا النيدو كيعجبني بزاف في les cakes او في المسمن، عندي هنايا الليمون، عندي هنايا القرعة الحمراء، وكذلك عندي هنايا السميده رقيقه ديال البغرير او الحرشه، عندي الدشيشه وكذلك البلبوله واللبن وكسكسو الرقيق، وعندي هنايا اوراق ديال البسطيله كما كتشوفوا. هذه هي التقديه ديال الجزار اللي تقديت عنده اليوم. وكما كتشوفوا ما داتني شي حاجة كثيرة، داتني غير واحد 40 ديال الاورو تقريبا، يعني 8000 ريال. يعني ما عنديش فين نحط المواد الاخرى اللي جبت عند الجزار بحال اللحم، الدجاج، الكفتة، ال saucisses عفوا. وكما كتشوفوا انا دابا ساليت معكم التقضيه ديالي اللي تقديت في اوروسبين واللي تقديت عند الجزار المغربي، واللي قلت لكم الاثمنه ديالهم تقريبا. يعني المجموع كله ديال هذا الشيء تقريبا داني واحد 100 ديال الاورو، يعني 20 وشي حاجة، شي صرف اخر بحال 30 درهم تقريبا، 130 درهم. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي شاركت معكم، وان شاء الله ديروا لي j'aime في القناة ديالي. كما كتشوفون هذا المحل كما قلت لكم راه رخيص بزاف هذا اوروسبين، انا دائما كنتقدى فيه دائما، ماشي غير اليوم، ماشي غير حيت قريب شهر رمضان، انا دائما كنتقدى فيه المواد كلها الغذائية وكل شيء. وشكرا لكم بزاف، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناة ديالي وديروا لي j'aime، وبصحه وراحة. الفيديو القادم ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد لكم وجميع الامة الاسلامية.